كهربا قال له بص يا امام انا ماشي بس ضربات الجزاء امانه في رقبتك، انا سايب حد من ريحتي في النادي، اي ضربه جزاء تيجي لازم تضيعها. امام بيشوط كل ضربات الجزاء وبتدخل. اول ما كهربا مشي امام عاشور شاط اول ضربه جزاء بعد ما شان كهربا ضاعت. قال له انا سايب حد من ريحتي في النادي يا امام، هو في ايه انتوا عاوزين تجننونا؟ اتجننتوا عموما. المباراه من امتع المباريات اللي الواحد بيتفرج عليها. مباراه الاهلي وبيراميدز عامه بقت ممتعه بشكل غير طبيعي، ولكن الله اكبر كنا بنلاعب بيراميدز ومحمود معروف. هو طرد احمد توفيق وقال لكن قال لهم اصبروا انا طردت واحد منكم. ده عمليا علميا انتوا 11 زي ما انتوا بيا عشان انا اللاعب رقم 11 في بيراميدز. نفسي اعرف بجاحه جمهور النادي الزمالك اللي طالعين بيتكلموا ان محمود معروف بيطبل للنادي الاهلي. حبيبي هو انت اول مره تتفرج على كره قدم؟ استخدام المرفق في عين خزق عينين كريم الدبيس ومش عاوز يتحسب طرد؟ امال لازم اللاعب يموت ينتقل الى رحمه الله تعالى عشان يتحسب طرد؟ والله الجمهور ده مش طبيعي، استحاله يكون جمهور طبيعي. والضحك والانيل ان بيقول لك ان رمضان صبحي عمل نفسه متصاب بقرار من كابتن اكرامي لمراعاه ظروف النادي الاهلي. طبعا كلنا عارفين ان رمضان صبحي قبل مباراه النادي الاهلي وبيراميدز طلع بره القايمه للاصابه عشان اتصاب. جمهور الزمالك بيالف سيناريوهات ما بتتقفلش كده، بتتقفل كبيره. قال لك ده كابتن اكرامي مسلط رمضان صبحي ان هو يعمل نفسه متصاب عشان خاطر يطلع من القايمه عشان ظروف الاهلي ومراعاه ظروف الاهلي. ليه يا سكر انت وهو كناش بنكسب بيراميدز برمضان صبحي؟ وبعدين معلش سؤال، هو انتوا بتخلي الاهلي عنده سكواد وما تخلوش عنده سكواد بمزاجكم؟ يعني دلوقتي بقت لمراعاه ظروف الاهلي؟ ليه هي مش من يومين النادي الاهلي عنده لعيبه؟ امال احنا نعمل ايه؟ بتخلي الاهلي بمزاجكم عنده لعيبه وبتخلي الاهلي بمزاجكم برده ما عندوش لعيب. سبحان الله والله. طبعا الجول الاول لنادي بيراميدز هدف رائع ولكن في مرمانا يا رامي. احنا مش محتاجين مهاجم. عرفت الاهلي كان متاخر في اعلان صفقه المهاجم ليه؟ رامي ربيعه مهاجمنا الجديد. طبعا الجول دخل عن طريق رامي ربيعه، ولكن رامي ربيعه نزل الشوط الثاني صلح اللي عمله في الشوط الاول. والغلطه دي يا جماعه اي حد طبيعي ان هو يغلط، ومش بطبل للعيبه والله العظيم، ولكن خلاص اخطاء كده الدنيا خربانه، فمش هنمسك لاعب نطلعه مسرح زي ما احنا برضو مش هنطلع امام عاشور مسرح. عجبني قوي لقطه امام عاشور بعد ما ضيع ضربه الجزاء، محمد ربنا وباس ايده. ما كل ما يقال ما هو الا هزار يا جماعه والله. ولكن عايزه اشكر حسين الشحات. حسين الشحات اللي كان نجم المباراه وخد جائزه رجل المباراه. والناس اللي عماله تشتم في حسين الشحات احب اقول لكم والله العظيم انتوا قاعدين تتفرجوا سرحانين. حسين الشحات النهارده بيقدم مباراه ممتعه بشكل غير طبيعي، وهكذا امام عاشور عمل مباراه جميله جدا، عمال يعمل تفوتات الله اكبر. ومش عشان ضيع ضربه الجزاء انا قافله على الواحد. امام عاشور الفتره الاخيره حرفيا شايل النادي الاهلي وشايل خط هجوم النادي الاهلي. وشايفه امام عاشور وهو بيلعب وينج رائع. بالمناسبه هو كان بيلعب وينج في نادي الزمالك، وحرفيا يا ريته يلعب وينج على طول. كريم الدبيس انا نفسي اخلف ابني هسميه كريم على اسمك يا كريم. عايزه اخلف بدري عشان ابني يلحق مسيره كريم الدبيس من اولها. ايه الحلويات دي يا كراميل؟ اما بالنسبه لاكرم توفيق انا عايزاك تخف رجلك في الباص شويه، لان الكره دي لو جابت في قطر شطها في قطر هتوصل للامارات. طبعا كل الناس كانوا عاوزين يعرفوا اكرم توفيق بيقول ايه لاحمد توفيق وهو طالع، بيقول له ما تقلقش اطلع انت انا موجود وهجيب الجول الثاني. يعني حرفيا اسوأ اتنين في المباراه اكرم توفيق وكريم نيدفيد. نفسي اعرف وظيفتهم ايه في النادي الاهلي غير ان هم يجلطوا جمهور النادي الاهلي. دي وظيفه خلي بالكم برضو احنا بنتساءل اسئله عارفين اجاباتها. طبعا جردشيار مباراته الاولى مع النادي الاهلي المباراه الاولى بالهدف الاول. جردشيار ما اداناش بالباقي خيار يا شباب. طبعا مصطفى العش طبعا الشوط الاول كان عامل مباراه جميله جدا. واضح كده ان صفقتين النادي الاهلي الله اكبر. عاوزين ما ننساش لقطه وسام ابو علي وهو وطاهر محمد طاهر وهم بيدوا التعليمات لجردشيار قبل النزول. طبعا واضح كده ان جردشيار اتعدى من وسام، هدافين بيتكلموا مع بعض ملناش علاقه. طبعا بيراميدز في الصداره والنادي الاهلي بيحتل المركز الثاني. وغدا في مباراه ما بين نادي الزمالك والجونه. طبعا انا زعلانه والله، ولكن بقول الحمد لله ان هي جت على قد كده. ولكن الاهلي سوف يستحق الصداره عن جداره والايام بيننا.